وشفت هجمة عنيفة ما هي معتادة كالعادة من العرقوب اللي طيفة وتبيت جيش وقيادة 35 خريفة وطلعت تقد البلادة تحاولكم بس من صيفة والتيفيكم في السيادة بالرغم منها ماتوا تيفة وتضعف دم الشهادة وتواسي الأمور خفيفة عسولاتي شلي رادة وجه عصيفة ما سيفة خير تموت شهادة الناس متموت وجيفة محمد السادس عالرد وساب المفات بلا شد الخلق شهود على قد عن وعده فيه تخاليفة ومخلي لبوه جد مظالم مترادفة غير منين عرفتوا العدو والبعدو حق المعريفة لعدو ماذا قد العنده محاكى فيكم الحسيفة كل منادم يعبر جهده بتجد وحدة كثيفة لا عدة تشلي رادة وجه عصيفة نسيفة وخير تموت شهادة الناس متموت جيفة الله السادس شيل العزيمة ميزة فيه ضعف القيمة ومعروف صنع الجريمة مر العصور السالفة غير لا خمم تخميمة من ذاك التخمامة ضعيفة والله حجرة وتقديمة والله بند والله زيفة اعطوني الجيش الكريمة خلوا لما جت تفيفة هم طريريمة الغديمة يولوا بيه الحريفة ويتم جر الهزيمة منهم اليوم الازيفة لعل تشل رادة فوجه عصيفة لا سيفة وخير تموت شهادة الناس اللي تموت جيفة كم أعطيتم فلذات الأكباد ودموع الثكلات وتفريغ تلبات ولمات الأحباب أصحاب العطيفة وجبرتوا من مر الحياة وجورة من دون تواليفة وكم تلقات من المأساة هذه القلوب الواجيفة لخومها عن حكم الذات وكيفة من الحشيش خفيفة ولا سدات الهجومات وخلقت الحرب استأنيفة دون ما تنسى بتات الضربات المخيفة لعل تشل رادة فوجه عصيفة وقلت لكم يا سياد الميدان الزعمة الأبطال الفوتيان سابق ما تحرر لو طانت تم الحالة مسيفة من توقيف اطلاق النيران خلقت في السمعة ترصيفة سابق ما تسد البيبان وتعود الحالة راهيفة ويدخل هياسر من الأديان وريان المختلفة حدي لتم لا جعلان عاطف الخاه تراشيفة ما هو فطان في ذلوان انه عنوان استهديفة لعل تشلي رادة وفوجه عصيفة نسيفة وخير تموت شهادة الناس متموت جيفة ولا عادوا تنيموا ماتوا الكدية ولا عادوا تنيموا ماتوا كده لغنم من الظيرات وقضيب الكابو وقضيبات التمايات تراديفة والجام القلب والغريدات شرقوا من غيس تحشريفة تخلت فيه الذكريات في ماي على راس الصيفة من بين أحضان الوحدات ظل أسلحة لاضيفة جمهور ريف وجاليات على الأهداف النظيفة دليل على الانتصارات خلق ذاك بذيك الصيفة لعل تشل رادة فوجه عصيفة هذا ما يقدر يعقب الشباب.